سلام العائله، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ فيديو جديد ونهار جديد. اختي اليوم الجمعه، غادي نسقي معكم بلبوله. حسن قرب يدخل، اجي نسقي وقت القصريه ديالنا. على السلامه. السلام. وعليكم السلام، كي داير؟ لاباس عليك؟ مزيان. الحمد لله. جينا في الطريق. انا لقى مسكين واحد الدري جاي كي جينا في الطريق وجي واخا ولدي. واخا تيسالي ويطلع عندكم. هانيه، الحمد لله ولدي، الله يحفظك. تيسالي كيصور. سمعتي، جاي بحال ما شحال الضوء. شحال ها وحده هي. جاي بحال ما في الطريق بال moto ويبان لي واحد بحال الطواله اللي جايين كنت مو جايبها فوق الطريق. واحد الدري مسكين جاي هز la veste، هذا واحد la veste لابس زوين، واحد السروال تاع التوب قوي مشاك حلو، جاي مسكين وهز واحد القرعة الماء وغادي في الطريق. ما دازتنيش خاطري وانا راجع في الثلاثه، رجعت interdit في الطريق هذا ورجعت هادو. قلت ما كيفاش باقي، قلت لي باقي زيد قدام شويه، قال لي لا راه باقي غادي حتى لطنجه. الله اكبر. على رجلي، قلت له شنو؟ كويل على رجليه؟ قال باش نشد auto-stop، قال لك جا خدم هنا في مراكش، جا خدم ماشي وحدين وهذا، وقالوا لي نكريو معاك وهذيك الدقيقة خدام ما عرفت في شي قهوة ولا ما عرفت كيفاش، وقال ندخل نكريو معاك شي يوم ولا يومين ولا نكريو معاك ونخلصوا معاك الكرا. قال لي صافي، زعما مشيت تعاونوا معاه وداك الشيء. السيد جاو خدموا سكنوا معاه، خلاو خرج، كشطوا ليه كلشي، داو ليه التليفون، داو الفلوس، داو يا فاق حشومه مع عليهم. الصباح ما لقى حتى شي حاجه. مول الكرا اللي كاريهم داك الشيء، قلت لك خصك تخرج عنه. واش دار دابا؟ وصلتو حتى لهنايا، ديك البركة اللي عندي اللي صورتها عطيتها ليك، قلت لي سير في سبيل الله. العظيم. في سبيل الله. دابا ثاني مرة طراتك، عقلتي هذيك المره؟ ثاني مرة. ثاني عطى البركة وجا. قال لي الوالد الله ميت واحد شي 3 شهور. الله اكبر. حق الله العظيم. وفي سبيل الله ما كرهناش ليه. بعد هاك. ولكن بعد هاك، بعد هذا باش تمشي بعد. باش يقطع اي يتسنى الكار تما راه كيدوز الكار. الكار وصلوا بعدا نتقص عليه بواحد 300 كيلومتر والله. المهم لله، المهم ما تشاقوش في البشر. ناري بنادم صعيب. تشاقوش. وجاي مع مقطع. بنادم. مسكين حشومه يا خويا. حشومه حشومه، بنادم كيجي. كتشوفوه مسكين ما محتاج وغادي وديروا ليه بحال ما كان، راه حشومه. بنادم يتيم. ايوا تبارك الله عليك السي حسن، الله عليك. كون طيبة الدرع عاوتاني. دايرة كذا على ما الدرا خويا كي جات هذاك النهار واعر. هي ما دابا درنا بالبوله. ودرت لك التنويع، درت لك هذيك الجمعة الدرا وهاد الجمعة دايرة ليه البلبوله. يلا باش البنات. عاوتاني نبقاو ندورو معاك عاوتاني في الزنقة، يلا تاني. شنو حتى الغدا السبت اليوم الجمعة ما نلقاو والو. علاش ما نلقاوش؟ ناكلو عاش نمشي. ياك تصاحبي راسك ناكل هذا الرجال ناكل دغيا، اجي ما يسد على هادشي، يلا يلا نتفاكو معاك، الله نلقاو لك صاك، الله الا قالت لك ناكلو تي. قلت لهم الجمعة خص ما نلقاو حتى 4 واحد. ايام هادي ما 5 ايام حنا كنمشيو على قبل صاك ما لقيناش، كانت شحال تاع تفنزيز، شبعانه تفنزيز. شحال كنت نغوت باش حقرتي عليا. وهي هادي. ايوا. صافي طفي هذيك البوطه ويلا. مالي ناس كل شهر كنمشي نشريه، بنادم كيشري مرة في شحال، كيبغي يشري شي حاجة على عشقه. شيلتينا 4 شهور، 4 ايام غادي. اسمعني اسمعني، اليوم الجمعة ما غنلقاو والو، غدا وغادي نمشيو. نلقاو هذيك- لا، ياك غادي- انا كيسحاب ليا غدا غنسافروا، حنا ما غنسافروا حتى نهار الحد، فلهذا غنمشيو السبت، السبت نخرجوا نجيبوا واش خاصنا كلشي حال، ودابا نمشي انا ندور راسي. شكون اللي ساد؟ شكون اللي ساد؟ شكون اللي سادين. ياك كنتي باغا تمشيو ولا نجيبوا هاد الصاك من هاد البلاصة اللي غادي؟ لا لا، انا عندي خطه اخرى. اش ورينا على هاد الخطه، ورينا هاد الخطط ديالك انتيا. صافي دابا ورينا واش كاين شي الخطة. وحدين ها؟ نضربوا تمارا ونرجعوا. علاش؟ ايوا نسقيو ونغطيو بالبلاستيك عندي. لا ما كاينش سكيو، غيبقاو راه كا الحال سخونة، غادي نبقاو نتسناو ثاني حتى يطلع فيه عرفتي الفار. غديري بناقص. لا لا، وغدا السبت. تردو نمشيو صافي. صافي عرفتي حنا باقيين والله الا باقي ما كليناش على قبل الكسكسو باغيين ناكلو، سخفنا وعينا، واليوم الجمعة غيقولبني انا عارفاه كلشي ساد صاحبتي. صافي، صافي، صافي. صافي، وما صافي. شفتي حتى حاجة. صافي خلينا نسقيو، غناكل اختي البلبوله. 40. تجيب لينا اللبن خلينا نعرقوها ولي ليها ليها، وفي خاطر الريجيم، الناس اللي قالوا ديري الريجيم، تاشم الريجيم اختي، واش انا كنطيب البلبوله ونطيب لهم هادشي وندير الريجيم؟ كي كندير؟ يا من ملكني أبدا، يا من ملكني غير شنو علاش قلبك زاد أنا وجه علاش قلبك زاد أنا وجه أنت ثاني سينا بدا وجه ولو. نمشي نجيب اللبن، راجلي نساه. ايوا هاني جيتو، غادي نمشي دابا ناكلو كسكسو سخون. هاد الطوموبيله ديال سيدي حسن. اويلي انت فين داخل؟ فين داخل؟ حدك حد تما، علاش دخلتي تا هنا؟ ما تخرج فيا. ويلي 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 ويلي. ايه من هذاك الضحك الباسل دابا تصدق المرك على شي بطوله ما هياش تخرج فيا. حسن عود خلي موتورك في الهي ما تبقاش. ايه وصافي هادشي هاد الضحك يرجع بالندامه. حسن oui راه كتخليني بحال ما هكا فراسك. ها هو يا دابا هادشي هذا اصلا هو يا حالته ولات مسكين، غيتصدق مفاري لك في يدك وغادي تدخل فيا انا، غنولي في شي مصيبة. حسن وصافي شاد الضحك الباسل، راني متكيه. اللعيبة كيكابي يعني هو طلع فوق منك. ايه حسن ما قدرتش نوض، خليني بارك في خاطري. مالك؟ نطلع فوق عليك بس عندك الضربيه دري. لا زربيتي، لا زربيتي، لا بعد مني موسخ زربيتي. لا حسن انت انا هذا ما غنفوتوش. ها يلا واحد جوج شتي ها ها دابا صافي صافي. واش هاي فرانات ناضي كاينه ولا كايناش؟ شنو خرج ليا موطورك؟ ها قصيها قصيها برا برا، اعطيناك فرصة انك تحطه هنا لا تزرش. لا حطيه برا، حلو ولد حق خرجوه برا صافي، بات برا بات برا. اعطيناك فرصة ما تزرش، تزرش هي فوق راسي، راه نحلف عليه نبقى دخل عندي هنايا خارج عليا موطورك. ياك حسن دابا هاد الخريشيش احسن مني انا. وعقل وعقل، حيدا اسلام من ورا الموتور، حيدا وليدي. عيقش تدخلوا لينا حتى لهنايا، حنا يلا سيقنا. لا اختي ما كنتش مركب والله. على سلامتك مرحبا السلام. ياك ما مشيتي للعمرة وانا ما فراسيش، راه كيقولوها على اللي مشاو للعمرة. مشيتي للجمع ورجعت. الجمع عمره مالك؟ راه الجمعة في الدورة ماشي زعما سافرتي عليه. ايوا راه مشيتي وجيتي 10 دقائق وجيتي. العمرة ولا الحجة شنو هما؟ راه مساجد. المهم هذوك بعاد وكتمشي في الطيارة، ماشي بحال هذا راه مشيتي جوج خطوات. تا مشيت عتامرت في المسجد، مشيت انا صليت. صافي صافي تفلسي في الخاوي ديالك صافي. واو وي واو او اي ا او هكاك او اي. ما تبقاش تدخل عليا بموطورك، ما تبقاش تدخل عليا بموطورك. لا تدخل شريحة اقسم مستحيل. انا قلت لك ما تبقاش تدخلوا عليا حتى لداخل، دخلوا بنظام وحطوا في بلاصتو، ما تبقاش تجي تلعب بيه حتى لهنايا. عرفتي يوميا كدير لنا التحليات. كتقلب غادي نوض دابا، غادي نديماري وغادي ندخل للصالون. وبزاف ديال الاخوات كيقول لي مريم شاركي معنا الروتين اللي كديري البشرة ديالك. البنات هذا هو الروتين اللي كندير مرة في الاسبوع، كنديرو قبل ما كنمشي للحمام، يعني كنديرو فحال قلتو اليوم الغد لين كنكون غادية للحمام صافي. المهم البنات كندير مقشر، كنغسل وجهي نظفو عادي بالماء، وكندير مقشر انا عندي جاهز هنايا، اولا يمكن لك ديري معلقه ديال القهوة اللي تكون مطحونه منيله، اولا معلقه ديال الكوك وحده فيهم، خلطيها مع زيت الزيتون وديري بها gommage لوجهك كامل مزيان، فركيه. يمكن لك هادشي اللي كديري على وجهك ديري على يديك على عنقك على رجليك، باش ديري في نفس الوقت كاع البلايص اللي مهلوكين هكا بالشمس وكيضربوا تماره. المهم اختي هنايا بحال يدينا كيتهلكوا بالشمس، الا ما كناش كنديروا les gants ملي كنخرجوا كيتهلكوا بالشمس، فتا هما تقدري تطبقي عليهم هادشي باش تعطيك نتيجة في يديك وفي وجهك وفي رجيلاتك. من بعد ما قوميت وجهي مزيان البنات، درت الورد عليه الماء غليان ودرت فوطه وخليت اختي المسام ديالي يتحلوا تحت منا، كنحاول ما نحرقش البشرة ديالي، فقط غير هذاك البخار يقيس ليا وجهي صافي. وكندوز اختي نحيد les points noirs، اولا يمكن لك تستعملي هكا كلينيكس وتبقاي تحيدي les points noirs، اولا يمكن لك تستعملي هادو انا خديتهم من مينيسو، يمكن لك راه غتلقايهم حتى عند مول المكياج، كاينين واقيلا ديال نيفيا على ما اظن، نيفيا تما خرجوا هاد اللاصق هاد ديال les points noirs واقيلا. المهم البنات انا خديت هادو من مينيسو صافي، كتحطيهم كتسردي البشرة اللي البلاصة اللي باغا تحطي عليها كتسرديها وكتحطيهم هذيك الجهة الملسه كتحطيها على البشرة ديالك كتلصق صافي، كتخليها واحد المدة تقريبا شي 10 دقائق ولا اكثر، خليها واحد شوية تتشد لك مزيان. وكتحيديها كتحيد لك les points noirs. انا ما لقيتش هنا في تحت فمي، ما لقيتش، غير جربت ما لقيتش. هنا في نيفي اللي عندي انا les points noirs شوية. صافي. وغادي ندوز عندي الرؤوس البيضاء البنات، انا ما عنديش الرؤوس السوداء، عندي الرؤوس البيضاء، حيت كاين الرؤوس السوداء والرؤوس البيضاء. المهم انا عندي الرؤوس البيضاء في نيفي شوية. صافي هنايا غندير الزيت. هاد المرحلة من بعد ما حيدت هذوك الرؤوس البيضاء غندير الزيت هنايا اللوز الحلو اللي كنستعمل انايا في هاد المرحلة هادي. وكندير هنا البنات هاد فلامينغو، كنحيد منهم البلايص اللي عنده فيهم الزغب. الا كنتو غتسافروا كنتو غاديين شي بلاصة باغي ديروا شي مكياج، من الاحسن تستعملوا فلامينغو لوجهكم الا كان فيه الزغب، عادة باش تقدروا ديروا الماسك، راه كيعطي نتيجة زوينة ملي كديروا. بالنسبة للبنات لهذوك فلامينغو انا درتو فقط فوق حجباني، يمكن لكم تستعملوه على البشرة كاملة الا كانت عندكم فيها الزغب باش تعطيكم نتيجة زوينة، وفقط كيتستعمل مرة في الشهر ماشي كل اسبوع. صافي البنات هنا بالنسبة للماسك انا درت الشوفان، الحليب نيدو، وخلطتهم بالماء صافي، وخلطتهم ودرتهم على وجهي. خلطتهم قبل البنات جارين وخليتهم حتى اختمروا، راه كيختار هذاك الشوفان، وطبقته على وجهي البنات كيعطي بياض واعر. صافي البنات درتو على وجهي وخليته حتى نشف ليا، بقيت حدا الفرفاره حتى نشف، عاد باش غسلت وجهي مزيان بالغسول ديال الوجه. انا كنستعمل ديال CeraVe، ويمكن لك تستعملي ديال Dove اولا الصابون اللي كتستعملي. هنا درت الخيار في المجمده البنات حتى جمدوا ليا، ودرت بهم ماساج لوجهي. هنا غنغسل وجهي بهذا الغسول ديال CeraVe مزيان، انا ما غسلتوش زعما حتى المرحلة من ورا الخيار، غسلته مزيان بهذا ديال CeraVe. وعاد باش غادي نغسل وجهي، ومن الاحسن ديروا شي بانيو فيه الماء يكون بارد مكلاصو، تخشوا فيه وجهكم، يكون خاص هكا بالوجه باش يتسدوا لكم المسام كاملين. صافي وغندير المرطب ديالي هذا ديال CeraVe، وصافي هذا هو الشكل النهائي البنات. صدقوني هذا الروتين هذا مرة في الاسبوع كيعطي نتيجة زوينة فعاله. الا بغيتو ماسكات اخرين كتبوا لي في التعليق نشاركوا معكم. كنستعمل بزاف ديال الماسكات، ولكن هذا الماسك بالضبط هو اللي كنستعمل انا بزاف، حيت كيعطي لك بياض فوري وما فيش بزاف ديال الحوايج اللي غاليين. صافي شوفوا لي النهاية البنات كيفاش جا وجهي. والله البنات الا كتحسي بواحد الفرق كبير في وجهك. ومنين تمشي للحمام ما ديريش الكيس وتكوني دايرة هذا الشيء هذا، ما ديريش الكيس على وجهك، فقط الصابون صافي. خوتي الشكل النهائي ديال الماسكات كيفاش خرجوا، شوفوا الوجه كيخرج نقي وصافي ما فيه حتى شي حاجة. بغيتكم تجربوا الماسك ديال الشوفان راه شي حاجة top. وإلا عجبكم الفيديو ما تنسونيش من j'aime و abonner وشي تعليق زوين، وغنقول لكم بسلامه عليكم، تلاقاو في فيديو جاي مع السلامة.